صباح الخير بنات، شلونكن شخباركن؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة وعافية وراحة بال. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله واصحابه اجمعين. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتعليق حلو مثلكم. اليوم مثل ما تشوفون بديت لكم الفيديو من الريوق لان الجهة راحوا للمدارس هم وزوجي. هذا روتيني اليومي. هسه راح ابدي اشتغل. خليت هاي البيضة لابني الصغير راح اسلقها على النص لان كلش مريض وربي شافيه ويعافيه. حاليا الساعة 8:05 راح ابدي روتيني. وقبل لا أبدي أشتغل شنو أشغل صورة البقرة على الحاسبة الكبيرة مثل ما تشوفون. ومرات يعني ابني يقعد عليها فأروح أشغلها على الشاشة واني منصي الصوت يعني على مود لا يصير طبع حقوق ونشر عندي. وهسه راح أبلش روتيني. هسه راح أبدي أشيل غراض. مثل ما تشوفون بنات قبل كنا نشتري لبن كاسات فكلش ما زينة، فحولنا شنو على هاي الاسطولة. والله يا بنات هاي الاسطولة كلش طيبة. مثل ما تشوفون اسمها الجاموس، سعرها 2500. اللبن كلش طيب. صراحة اشيله واخليه بالثلاجة وابدي روتيني. صراحة ابلش غسيل مواعين. اول مرة اني اغسلهم مي حار بنات. بالنسبة لهذا الشهر الطحين كلش زين يخبل. يعني اني جربت عجنته وخبزته بس والله الصراحة يعني كان مالي خلق اني اصور فما صورته. الطحين يعني ابيض وعجان وخباز. اكتبوا لي بالتعليقات انتم نفس الشي، نفس الطحين يعني توكم. استوت البيضة على النص. بعد ما كملت شغلي راح اطعم ابني الصغير وارجع اكمل وياكم. كملت الكاونتر مسح مثل ما شفتوا، واللي لونها همتين مسحتها، وعندي الهيتر همتين مسحته وكملته. وهاي البيضة ابني ما قبل يتريق وهذا الشروب ماله. وقع عندي شنو بس امسح الكاونتر. وهنا حضرت المواد مع الغداء. عندي الجبن مع البيتزا، اني استعمل هاي النوعية كلش زينة. وعندي الصدر مال الدجاج. وعندي الفطر اني قديم يعني مجففته. اني مثل ما تعرفون كل شهر اسوق للبيت على مود يعني الجهال يروحون المدارس فما يبقى عندي احد يسوق لي. هسه راح ابدي امسح الكاونتر. شنو راح اسحب هذولا امسح جواتهم وارجعهم. وقبل كم يوم مثل ما شفتوا هماتين نزلت على المنتدى. امي واخويا راحوا على العمرة، ان شاء الله يروحون ويرجعون بالسلامة يا رب العالمين. وربي يطعم الجميع ان شاء الله الزيارة. كملت السنك غسلته، مواعينهم غسلتهم. بقى عندي شنو بس اكنس المطبخ. واول شي راح اكنس الغرفة الثانية وبعدين اكنس المطبخ والاستقبال. اني احب اكنسها بدوم بهاي المكنسة، مرات اذا الوطني موجود بنتي تكنسها بالمكنسة الكهربائية. صراحة بدي اكنسها. كملت اول غرفة كنس وجيت الاستقبال راح اشيل الكوشات اخليهم بالقاع. وعندي هاي الغطوة فوق القنفات يعني دائما اشيلها وانفضها. صراحة انفضها وارجعها على مكانها. راح اكنس الاستقبال. كملت الاستقبال وهذا المطبخ راح ابدي اكنسه. كملت المطبخ كنس وكل شغلي همين كملته. والوطنية حاليا طافية على ايام كلش ما زينة. الساعة 9:05 اجاني اتصال فصارت عندي شغلة فتركت التصوير ورجعت مرة ثانية كملت الفيديو. وراح اشوفكم القلادة مالي والقلادة مال بنتي. هذه قلادة مال بنتي. زوجي وصلنا إلي وإلها من الصين. اجتنا تقريبا صار لها 2 و10 أيام على ما وصلت. شوفوا لي هي ايش قد حلوة. ما تبين، خلي اثبت الصورة عليها مثل ما تشوفون كلش حلوة. هاي عبارة عن أحجار كريمة. هاي بالليل يعني شلون تخليها على الشمس أو على الفلاش مال الموبايل شوية يعني تسحب ضوء. بالليل من تطفين الضوء على الظلمة يعني شلون السربية كلش لمعة قوية. هاي مالت بنتي والقبلها مالتي. وهسه يلا وصلتنا. وبنات جاني يعني تقريبا تعليقين على التنور مالي
ووحدها معلقت لي كاتبت لي يعني اريد اشتري من نجم سهيل، معرف سهيل نجم التنور اذا شايفينه اللي نوعيته ستيل. فاني والله ما انصحكم، يعني هسه راح اشوفكم التنور مالي واحكي لكم ايش قد صار له عندي. وهذا التنور مالي، جاني كم تعليق شوفين التنور مالك، ما عليكم منه وسخ يعني بعد والله ما غسلته. مثل ما تشوفون كله فافون، فصلته ب50,000، يعني صحيح غالي بس والله بنات ارتاحوا راحة نفسية أبدا. الحمد لله والشكر أبد ما وصل يعني المصلح. مثل ما تشوفون دبل هيترات، 2 من فوق و2 من جوا، وحتى فصلت الأهلي واحد يعني والقرايبنا هم تقريبا فصلت مع التنور مالنا 5 تنانير فصلنا. ومثل ما قلت لكم والله تنور درجة أولى والحمد لله والشكر. هاي صار له عندي 5 سنوات ولا مرة ما وصل مصلح، يعني ترتاحوا راحة نفسية. واني انصحش صاحبة التعليق اذا شفتي الفيديو انصحش تاخذين من هذا التنور، كلش نوعيته زينة. فصلي لك واحد، هو صحيح شوية غالي بس والله ترتاحين راحة يعني طول عمرك ترتاحين. وما شاء الله بالخبز ما شاء الله كلش سريع يعني. الساعة 9:10 كملت كل شغلي بالكامل، راح اروح اصلي ضحى واقرا قرآن. انا يعني كل يوم اصلي ضحى واقرا قرآن على ما يصير وقت الغداء واسوي الغداء. راح اشوفكم الجو قبل لا اصلي. اليوم ما شاء الله مطر والجو كلش حلو بارد. شوفوا لي متسلق، كل الاوراق صايره حمراء. ان شاء الله بعد كم يوم كله راح انفضه وانظف الحديقه مثل ما تشوفون. وهاي الوردايات مالاتي مثل ما تشوفون طلعوا بالنهايه هم كلش ريحتها بالليل طيبه. شب بالليل اسمها تورد بالليل، يعني ذولا يفتحون بالليل. وهذا الريحان او نعناع. وهنا عندي البيبسي ما شاء الله. الجو غيم ومطر ما شاء الله، مطر وخير يا ربي. هسه راح اروح اصلي ضحى. وحاليا صارت الساعة 11 إلا ثلث. هسه راح أبدي أسوي البيتزا مثل ما تشوفون. هاي عندي الصلصة، حضرت الصياني وحضرت الغراض كلهم. هذاك البيض المسلوق سويته لابني ما كله، راح أخليه بالبيتزا هماتين. هسه راح أبدي أسويها. اليوم شوفوا العجينة شلون صارت كلش هشة. خليت وياها كيس باودر. أنا كل مرة والله بس يعني عجينة عادية أعجنها، أخلي بس يعني مي وطحين وملح. بس اليوم قد خلي أسوي وياها، أخلي وياها كيس باودر حتى شوف شلون تصير ما شاء الله. كلش يعني نفشت وصارت كلش لينة. يعني ابني الصغير حيساعدني يكملها أول صينية على ما أني أكمل الصينية الثانية. أنا خليت الصاص مع البيتزا صراحة أكملها وأرجع أكمل وياكم. كملت البيتزا مثل ما تشوفون، سويت صينيتين. أنا كل ما أسوي قياس يعني عندي أسوي صينيتين على مود تبقى للعشاء وللغدا. عندي هاي الصينية أول صينية خليت بيها زيتون وجبن مثل ما تشوفون وبصل وطماطة، خليت صدر دجاج. بس هاي للجهال، على مود الجهال شنو ما يحبون الفطر. وهاي الصينية الثانية خليت بيها جبن مثل ما تشوفون وزيتون وطماطة، وخليت بيها بصل وفطر. وعندي بيض المسلوق سلقت الابن الصغير مثل ما قلت لكم بداية الفيديو مريض ما قبل ياكلها، قلت خلي اقطعها واخليها ويا البيتزا ما عليه اي شي. وقبل لا ابدي اشتغل شغلت الاوفن لان جاء الوطني. هسه راح اخلي اول صينية على مود تستوي، والساعة 11 عدل كملت الغدا. خليته بالاوفن مثل ما تشوفون، والجهل ما يعرفون اني شنو مسويه غدا، وهم يحبون البيتزا كلش. هسه يجون راح يتفاجئون. راح اغسل المواعين الزايدة كلهم، بس اول شي راح اصفط هذول المواعين مال ريوق واغسل المواعين الزايدة مال الغدا. كملت المواعين الزايدة كلهم غسلتهم وصفطت مواعين الريوق. عندي هذا الزاهي راح اخليه لان مثل ما تعرفون بعد ما تغدينا بعد عندي مواعين الغدا، واعتقد المية جاي هم راح اروح اشطف الحوش. كملت شطف الحوش وجيت شفت البيتزا مستوية عندي. قبل لا ابدي اشطف نصيت الاوفن حتى البيتزا لا تشتعل. هسه راح اشيل اول صينية واخلي الصينية الثانية. مستوى الغدا عندي، هاي اول صينية، هاي الصينية الثانية حارة نار. عندي النوم. وسهمنا وسهمكم الف عافية، ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو ومع السلامة.